قال اللي يشوفك شاتكي تسمعي يقول صح لك عشقانه حتلقى. تبسمت معاه قال لي normalement راني زعفان تجي تراضيني، mais انت كامل ما راكيش سامعه بيا. قلت علاه؟ ماشي كنت عند مرتك حنونتك وكان رضتك هي. قال لي ها ربك ما فهمتكش كيفاش مصنوعة، نجي عندك يغيظك الحال، نروح عندها يغيظك الحال. ضحكت وقلت له هكذا دايرة انا، ما لا صيب حل لروحك. قال لي حلي وهمي ومشاكلي وفرحي هما انتي، ما بغيتيش تفهمي روحك برك. جبدني عنده حطيت راسي على صدره، mais قلقتني ريحته ومانيش عارفه علاه راني كرهته. عاودت جبدت روحي. قال لي واش بجدك ثاني؟ قولي لي ريحتك هي نوض ندفن جدك هنا، هذا وين دوشت وزدت غسلت روحي بالريحه. قلت له لا لا جعت وحابة ندخل كاش ما ناكل. قال لي هيا نخرجوا برا نتعشاو. قلت له نذير منك صح. قال لي باغية تحل فيا او طيح على كبري، نوضي يلبسي راني برا نستنى فيك. طرت نجري ل chambre تي، جبت سروال جيت نلبسه من بعد خفت يشوفني به يعاود يبدل رايو. ايا وليت لبست جلابه ودرت خمار معاها وزدت سحابه ورفدت تليفوني وخرجت. جزت على احلام نطقت قالت لي وين يا لالا؟ قلتها خارجه مع راجلي. ورحت وخليتها وطلعت معاه. اداني المطعم شحال شباب، demandé ت الحوت كنت متوحشته، والنذير خير شاورما. اي خدكم كملت ال plat تاعها وبقات تشوف في النذير كيفاش ياكل، حتى ثاني تشهرت الماكلة تاعو. قلت له النذير؟ قال لي قلت له ناكلو معاك. شاف فيا مخلوع من بعد قربت بصيح حدايا، والله ما حشمت كملت معاه حتى اللقمة التالية. خرجنا من ثم قلت له اديني لواحد السوق يفتح في الليل فيه شحال من حانوت وكل حانوت واش يبيع. دخلت عند اللي يبيع الاعشاب شريت شحال من حاجة، النادر هو اللي خلص. كي خرجنا من عنده فتنا على حانوت يبيع ملابس داخلية، جبدني النذير ورحنا عنده شرالي شحال من حاجة واكثريتهم من ويزات. كي كمل خلصنا وخرجنا، كملنا الجنينة وقعدنا. حطيت راسي عليها بقى يحكي لي على صغره وطوايش اللي كان يديرهم وانا غير نضحك. كنت فرحانة بزاف، mais ما كانش على بالي باللي من وراها راح نبكي دم وراح نخسر بزاف صوالح. رجعنا للدار، انا دخلت ل chambre تي وهو راح عند احلام شوية وسمعتهم متهاوش هو وياها، mais ما عرفتش عليه ما عمرتش راسي بيهم. فاتوا ايامات، واحد النهار كنا قاعدين في الصالون، قال لي جدي نوضي ديري لي لتاي. نوض وجدته وخدمت شوية سيجار، عسلته وزينته بشوية pistache، رفدت سنيوه وديتها له، شربو كامل وشوية ابقى درته في الفريجيدير. تشكروني شوية وجا عمي موراها. هبطت احلام قالنا ما عنديش كامل الزهر كملته كلش. قلت له حاجة ما تغلى عليك دوكا نعاود نطيب لك. نط رحت الكوزينة وعاودت من جديد، ما حبيتش نحط له اللي يفضل، درته يغلي وجيت خارجه نجيب الكيسان نغسلهم. دخلت احلام من مورايا للكوزينه وجبت الماء. كي عاودت رجعت لقيتها مازال تما. قالت لي كنت نستنى فيك بغيت نشرب لاتاي، ما تعيشي ديري حسابي مع عمي. قلت لها معليش هي في الصح والله ما تستاهل، mais في خاطر راهي مريضه. قلت معليش وجدت كلش ومديت لهم وقعدت معاهم مقصرة حتى نشوف في عمي شد كرشه ورجع يذبح. جرينا كامل عنده، قال لك غير سطر راهو حكمني، احنا لاهيين معاه حتى نضت احلام تذبح. ناض النذير يجري ليها، mais هي كانت grave وباين تتوجع بزاف. جا النذير يرفدها حتى القى حوايجها غردم نخلع، هي ثم زادت هولت الحالة، غاضتني تاع الصح. رفدوهم في زوج ودوهم للسبيطار ورحنا لحقناهم مع جدي. وصلنا وقت واحد جراو الفرامله ودخلوهم. على بالكم الطب عندنا كي داير، ساعة باش جاو شافوهم. الطبيبة قالت المدام طرحت ربي يعوضكم، والطبيب قال ما نقدروا نديروا والو وحتى يخرجوا التحاليل نتاعهم. بقينا على نار ونستناو حتى جا طبيب، والصدمة كانت انه التحليل بين باللي المادة السامة راهي في جسمهم. الطبيب قال له شوفوا اخر حاجة كلاوها تعرفوا سبب التسمم. انا بقيت مصدومة من كلامه اللي قاله، كي شفت في الناس اللي حدايا لقيتهم كامل عينيهم عليا، بقيت نهز في راسي بمعنى خاطيني mais حسراه. النادر كان قفز عندي ومدلي كف طاحت في الارض. نضت جيت نهدر زاد لي الثاني، رخصني وسبني وما خلى ما قال، كان يعاود في كلمة انتهى ملاكة واش ذنبه. تاليا قال لي مليون ما تسالي والو عندي. وراكي مطلقه بالثلاث. بقيت نضحك ومشوكيه وما امنتش باللي النذير اسمح فيا، غير البارح كان يقول لي نحبك ونموت عليك وما نخليكش، اليوم واش تبدل؟ يحاسبني على حاجة ما عندي حتى ذنب فيها. خرجت وخليتهم، ثم اديت طاكسي للدار ودخلت لقيت ماما مسكينه هي اللي قعدت في الدار. رحت عندها وعنقتها ونبكي ونحكي لها في وش صرا معايا. شافت وقالت لي هنا ويحبس كلش، بالك ربي بغاك وبعدك عليه، وهذه السبه برك مادام هدر كلمته دركا جدالتك نوضي لمي قشك والصوالح وما بقالك قاعدة في هذه الدار. قلت لها وانتيا؟ قالت لي انا حلف لي جدك ما نخرجش غير من مرا موتو mais. قلت لها ماما علاه حتى يصرى لي هكذا؟ قالت لي كلش مكتوب يا بنتي، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. بقيت نبكي وماما تسكت فيا، ومن بعد حكمت التليفون وعيطت لخالي وحكت له كلش وقالت له يلاقيني في الطريق. كي كوبيت دارت عندي وقالت لي هيا بنتي زربي لمي قشك وروحي تريحي، تعذبتي ياسر في هذه الدار، وخرجي من هذا الباب وقيسي المشاكل والهموم وراك وروحي عند جدتك ما راحش تفرط فيك، وانا يجي نهار ونلحقك انا وخوك. انا ما زلت مشوكيه من وش صرا، mais ماما ليلى حسيتها فرحت بالك كي شفت حالتي من قبل وواش فوتت، وجدت لي كابتي ومدت لي دراهم وخرجتني قبل ما يرجعوا، باين ما راحش يخلوني نروح كي يكونوا هنا. حكمت طريقي لولاية جديدة، oui بلاد حرمة كما يقولوا عين الدفلة. كانت حالتي تشف، خمار خاسر ووجهي حمر، والطاكسيور كان مرة على مرة يدور عندي يقول لي اختي لاباس، كنت نهزلو براسي برك. خالي كان كل دقيقة يعيط وين راكي؟ مشينا واحد الساعتين، كي وصلت لقيت خالو يستنى، فتحت الباب ورحت عنده عنقته ونبكي، ضمني بيد واحدة واليد الاخرى، جبد دراهم وخلص الطاكسيور ورفد الكابة ومشى بيا جهة الطوموبيل. كانت شحال شابة في الابيض. فتح لي الباب اللور وهو ركب من القدام مع واحد ما عرفتش شكون. حطيت راسي على الكارو ودموعي يسيلو، لحد الان مازالني مانيش مأمنة واش صرا. دار عندي خالي وقال لي ديري ربي في قلبك هو يفرج عليك. شفت هذاك الجان دار عندي، هذاك الجان قال لي بنت عمتي كان يقولوا لي باللي انتي شابة، mais كي شفتك بنتي لي جهامة في وسط حزني وهمي. ضحكني، قلت له شكون انت؟ اضحك وقال لي انا رؤوف وليد خالك الجلالي. قلت له ايه وقتاش رجعت؟ ماشي كنت تقرا في الخارج؟ قال لي انا عندي مدة من اللي رجعت، انت اللي ما عندكش اخباري برك. قلت له معليش. مشينا شوية ووصلنا للدار، لقيت جدتي عند الباب تستنى هي ومرت خالي. سلمت عليهم ودخلنا، جمعنا شوية ومن بعد قالوا لي روحي ترقدي باين تعبتك الطريق. وريت لي مرت خالي الشمبرة اللي راح نقعد فيها. دخلت حطيت صوالحي وبدلت حوايجي، وغير حطيت راسي على المخدة رجعوا دموعي ينزلوا. واعرة ياسر انسان تحبيه ويسمح فيك. بقيت نتفكر في نهار التالي اللي جوزته معاه، كيفاه كان يضحك وكيفاه كان يحكي لي. تفكرت كلش، ثم وين زاد عذابي حتى اختفت ومسحت دمعتي وخرجت. لقيتهم كامل راقدين. شفت الدرج يطلعوا للسطح، طلعت فيهم قابلت السماء ونجوم وبقيت نبكي حتى حسيت واحد قاعد حذايا. قلت له رؤوف واش راك دير هنا؟ اضحك وقال لي اني هذه بلاصتي، انت اللي استعمرتيني اليوم. جيت نوض قال لي حبسي حبسي، كنت نتمسخر معاك، شفتك كي كنتي طالعه وبنتي لي زعفانه، جيت نراضيك. جبد باطا شيكولا ومدها لي نضحك. قلت له من نيتك؟ قال لي علاه. قلت له راك تشوف فيا طفله صغيرة نفرح بالشيكولا؟ قال لي يا حي الشيكولا انا راجل وكنشوفها نرضى، وما بالك انتيا امراة. قلت له صحيتي ولد خالي. قال لي بلا مزية ننوسه واش هذه؟ قلت له هو. قال لي اسمك جديد. اضحكت وقلت له شكون قال لك بدل لي اسمي؟ قال لي حتى واحد، انا كي نجي ندير حاجة ما نشاورش. قلت له بقيت ساكته ونشوف في نجوم وهو يشوف فيا. قال لي كنت تحبيه؟ قلت له فوق ما تتخيل. قال لي وذركه؟ قلت له كرهته على قد ما تتصور. قال لي واعرة؟ قلت له بزاف. قال لي ينساي تهناي. قلت له ان شاء الله. قال لي واش مع ولاد ديري؟ قلت له ما على باليش دركا، حابة نريح. قال لي ننوسه عيشي حياتك وخمي في روحك وما تخميش في الناس، واذا حن قلبك شوية خمي فيا انا. ضحكت وقلت له تنوض ولا نوضك؟ قال لي نوضيني، واذا قدرتي ترفديني غير رفديني. جاب لي ربي طحت طيحه شينه. نروح عند النذير اللي هو يحكي هذه المرة. خرجت احلام من السبيطار ورجعت للدار، كنت معول اذا لقيتها قدامي نبهدلها اكثر من ساعة، parce que تخطات كامل الحدود، الغيرة نتاعها وصلتها تأذي غيرها. دخلت حسها ما كانش غير يماها استقبلتنا. عاونت احلام طلعت لدارها، ورحت انا لجهة تاع شمبرتها باه نجيب حوايجي ولا باه نشوفها انا ومانيش فاهم روحي. فتحت الباب وما كانش، قلت بالك راهي برا، mais كيف فتحت الخزانة حوايجها ما كانش. زدت شفت الجهة الاخرى نفس الشي، هبطت نجري لتحت سقسيت، قالت لي يماها راحت عند خوالها. هبلت نتاع الصح، كيفاش تخرج وهي مازالت على اسمي، مازال ما طلقتهاش، مازال ما خلصتش على واش دارت. بقيت نغلي وحدي ونطلع ونهبط، ودرت لها حسابها كي تطلع للسما نهبطها تحت رجلي. والله مانيش نذير، اصبري عليا يا ريماس، راح نجيك مطول ولا مقصر. ريماس تحكي وتقول والفت حياتي جديدة mais ما نسيتش القديمة. واحدة نهار كان عرس تاع الجوارين، جات جداتي قالت لي وجدي روحك يا بنتي غدوه كاين عرس. قلت لها لا مانيش حابة نروح. قالت لي تروحي بالسيف عليك، الوين تبقاي هكذا، هو عايش حياته وانتي حزني عليه. شفت في هدرتها لقيت عندها الحق. غدوه نط دوشت وجبدت شعري ومكياج ودرت حاجة خفيفة، لبست روبه قصيرة يديها طايحين على الكتاف، وزدت صنداله شوية عالية معاها، وخرجت في الشباب. هبطت عند جده ومرت خالي نشوف كش ما نعاونهم، حتى لقيت رؤوف قدامي. حشمت متت، mais هو ما نحاش عينو عليا. ازربت دخلت لبست ملايتي وعاودت هبطت لقيتهم واجدين. رحنا عندهم، كان عرس على قدهم، تصدرت العروسة كيما يلزم. كي الحق وقت العشاء كانوا دايرين حريره وجلبانه وحميس وسلاد. كي شفت هذاك الحميس سخفت عليه وبقيت طايحة غير عليه. بقات جده تشوف فيا ومن بعد قالت لي واش بيك خليتي كامل الماكلة وطحتي في هذاك. جده قلت لها ما على باليش، اضرب في قلبي. قالت لي يا بنتي بالك راكي تتوحمي. شوكيتني، تفكرت اخر مرة مرضت فيها عندي قريب شهرين. كي قلت لها انخلعت، قالت لي اللي يشوفك يقول ما كيش طفله، كيفاش ما ديريش حسابك؟ قولي. نطقت مرت خالي قالت لها ماشي وقت الهدرة، خلي نروحوا للدار ونشوفوا. انا قعدت تقول قاعدة على الشوك، والله ما هنيت حتى رحنا للدار. دخلت مرت خالي لشمبرتها جابت لي ال test وقالت لي كان عندي من قبل. رحت درته والنتيجة باينة، زوج خطوط. بقيت في الدوش نبكي حتى ندق الباب. دخلت مرت خالي نوضتني وقالت لي ديري هكذا، ياك اللي جات من عند ربي هذه كتبها، استغفري يا بنتي. خرجت لقيت جدة تستنى، قالت لي شظهر يا بنتي، ورد لها ال test. قالت لي ربي كمل لك. دخل رؤوف في يده بدون صغير، قالت له جدة شكاين في يدك؟ قالها عشاء. كي جيت جبت لها عشاء لجدي. قالت لي ماما ريماس عجبها الحميس جبت لها معايا. تبسمت في وجهه وقالت له خير ما درت يا وليدي، هي راهي مريضه كاش ما يخرج لها ثاني. مسكين ما فهم والو، حتى قالت له يماه بارك لها راهي بالحمل. حسيت وجهه تخطف، خرج بلا ما يهدر. رحت لشمبرتي وخليتهم، كسلت وحطيت يدي على كرشي ونخمم كيفاش راح ندير وكيفاش نقدر نربيه وحدي. في ذيك الدقيقة خممت وفكرت وقلت نقول للنذير ومن حقه يعرف. mais كي تفكرت كلامه حبست، وكي العادة دموعي اللي ما حبسوش. كل ما نتفكر النذير قلبي يوجعني، حبه خلاني نضعف بزاف. mais اليوم ربي شاف فيا ومد لي أمانة ولازم نتهلا فيها وما نضعفش على جالها. ومن هذا اليوم قررت نبدأ حياتي. المهم يا غوالي هنا وخلص الجزء تاعنا لنهار اليوم. اليوم عندي 7 أشهر حمل، ولحد الآن ما كانش اللي على باله من غير اللي هنايا. ماما كانت تعيط لي mais ما حكيت لهاش باش ما تقولهمش. نسيت النذير ما نسيتوش، كانوا اخبار تاعو يوصلوني من عند ماما. المرة التالية قالت لي شيان وراهو يضل يجري مع الطبيب من طبيب لطبيب هو واحلام باش ترفد. من نهار سقطت مازال لحد الان ما هزتش. فرحت ماشي لاني راني استشفى، mais بالك ربي راهو يعاقب فيهم على الظلم. اللي ظلموه لي وحرمهم من اجمل حاجة. كملت هدرتي مع ماما ومن بعد كوبيت، شفت الساعة لقيتها 10، هذا هو الوقت. كان عندي rendez-vous عند الطبيب على جالو ما رحتش نقرا اليوم. هزيت صاكي وتليفوني بعد ما لبست وهبطت، لقيت رؤوف الكثر خيره يستنى. هذا الانسان الخير اللي دارو فيا نمد له حياتي ونقول قليل، اوقف معايا في كامل واش فوت، اصنع بلاصة في قلبي ونتمنى له من كل قلبي الخير. افطنت من تفكيري على صوت الكلاكسون، طلعت من قدام قلت له صباح الخير، قال لي صباح النور ننوسه ولا نقولوا دبدوبه. بديت قلت له دركا ننزل، قال لي خلاص ما هدرتش. مشينا طريق عند هذا الطبيب رؤوف دايما يشكر لي فيه، قال لي معروف بزاف وكامل الناس تجي ليه. من هذاك الوقت وليت نسويفي عنده. حبسنا قدام العيادة نتاعو، الطوموبيل اللي جينا فيها كانت عالية، كي جيت ننزل تلوات رجلي، عيطت واحد العيطه، رؤوف خلعته جاي يجري عندي، سعفني هبطت mais ما قدرتش نمشي وحدي، بقى شادني ويمشي فيا. كي لحقنا للباب شفت حاجة اللي ما كنتش متوقعتها. هنا وخلص الجزء تاعنا لنهار اليوم. يا دراري ماس بمن اتلاقات. المهم يا غوالي نحبكم كامل تتفاعلوا، ما تنسوش ديروا j'aime و commentaire شباب كيما نتوما كيما العادة.